صباح الخير. حبيت أحضر هاي السندويشة لابني للمدرسة، اللي عندها طالب مال مدرسة، سهلة التحضير بسرعة ويحبوها هواي، يرغبونها. توستاية، صمونة، جبن، شرائح لحم، دجاج، أي شي يحبون. خلي الشريحة. يموت عليها، يحبوها، كلش طيبة. في البداية تقدرون تحطوا لها زبدة هم إذا تبون، هو ما يحب الزبدة، قطعتين جبن يعني. هذا هو، مو شو تسوي؟ أدخل جهاز التوست، هذا حاضر، أكبسه. جهز هذا الشكل. بسم الله، شوف شقد حلو تكسب. وإذا تردون بعد تكسب أكثر كل زين. هاي أطفيه وأخليه على الجانب شوية، طخه هوا يبرد وأشيله. هذا شكله النهائي، أتمنى يعجبكم، كبار صغار أطفال المدرسة يحبوه. صارت سندويشة تركية، أتمنى يعجبكم. هاي السندويشة هيك ألفها وأحطها بالعلبة. هاي أحط الفاكهة هنا. Kahve bir aras bir çeki. حضرت له الصف الخامس، لازم ياخذ وياه فاكهة، ياخذ وياه أكل. نسات البسكت هاي شي كله ممنوع. هاي ياخذ وياه مي.